السلام عليكم ورحمة الله. هذه هضرة كاين اللي قبلها وكاين اللي ما يقبلهاش. راه بعض الخطرات كل يحط في ال niveau ديالو، كل يتحط في ال niveau ديالو. لان الا بغيت تقول انا مغربي وكنلعب الكره، ما غتجيب la CAN، ما غتجيبش la CHAN، حيت la CAN من 76 ما فرحنا بها، حيت كيشاركوا فيها les grands calibres وكيشاركوا فيها الحريفيه ديالها. باش تحتفل ليا بالشان، واحد la compétition ولا واحد البطولة اللي ما معترفاش بها الجامعة وما معترفش بها la FIFA، وهي une compétition pour les médiocres. راه الدليل ديالي ان الكاميرون ومصر وتونس وبزاف ديال les équipes ما كيشاركوش فيها، كيخلصوا الخطية وما كيشاركوش فيها. اللي شارك فيها، الا غدير ليا هاد la compétition ديال les joueurs اللي هما في le bas niveau، لان ملي كتكون كسول كتجيب 9 مع صحاب 15، ملي غنحطو مول 9 مع صحاب 4 و5 غتبان واعر. لا، ماشي la propagande. الا بغيتو تفرحونا، فرحونا ب les grands calibres، اما باش تغمقوا عنا بشي حاجة صغيره. تحياتي لكم وتحياتي للجمهور المخدوع وتحياتي الناس اللي كيطبلوا على والو. راه كاين بعض الصحفيين اللي كنا كنحترموهم، كنا كنقدروهم وكنقول له كلمة حره، ولكن بنادم كياكل ميمي ضربوا الحلقو انسان اللي خلقو. راه المغرب هذا معلم، وشوف راه حنا اللي كنديروا العز. نادي الوداد الرياضي، اراد من اراد وكره من كره، وبصحتكم بالشان، وحنا بغينا الكان. تحياتي، تحياتي لخويا الركراكي. عرفتي شنو هادي؟ message الركراكي، شوف راك في la bonne voie. ملي بقاو ينبحوا لك الكلاب عرف راسك راك غادي مزيان. حنا ما كنقارنوش الركراكي والمدرب ديال الشان، عندنا بحال بحال، ولكن الالقاب هي اللي كتحكم. الا انت ديتي الشان، هذاك راه لعب demi-finale ديال la Copa del Mundo مع les meilleurs، مع les élites، وصلها ونحترموك. تحياتي الوداد يا معلم.